بدكم يعني شيء القضية قتل ريان؟ بس شو المقابل؟ قول 600,000 درهم، بتوافق ولا لا؟ الشيطان ما بتخطر على باله الحكاية. عم بقول لك القصة كبرانة ومستحيل تنحل بدون كبش فدا. لآخر مرة عم حاكيك. أنا اللي لآخر مرة عم قلك لك لا تفوش وتكبر راس. كسر عظم، السبت بعد الأخبار خلال شهر رمضان المبارك على LBCI.